مساء الخير البنات، واش راكم لاباس؟ الحمد لله. نتمنى تكونوا بخير نتوما والوليدات والازواج تاعكم. وكيف واش راهم الولاد مع القرايه؟ نتمنى لهم النجاح يا ربي. اليوم البنات حبيت نعطيكم طريقه مليحه للسعال. هذه طريقه مجربه 100%. نتمنى تجربوها وتعطوني بالخبر في لي كومونتير. الطريقه هي فيها الزنجبيل والثوم، وسنة ثوم والحليب. تحبوا تعمروا الكاس او تخليوه هكذا كاس غير ربع. زنجبيل يكون جديد وحار، يعني ماشي قديم. تجيبوا مغرفه الكبيره تاع العشاء، النص منها برك، وسنة ثوم، وتحكوا الثوم وتمزجوهم هنا في الكاس. يكون الحليب مغلي ودافئ فقط، وتخلطوا هادو المقادير وعطيوه للابن تاعكم او بنتكم اللي مرادي، يعني اللي يسالو قبل النوم، ويغطيو ويرقدوا على بالك. لما يشربوا هذه يعني هذا الحليب ممزوج بالثوم وزنجبيل يعرقوا حتىكم يخرجوا واحد العرق، يعني هذاك هو المرض. مليح هذه طريقه ثانيه اللي يوجعوهم رجليهم ويديهم، يعني اللي عندهم الالتهابات واللي دائما يوجعوهم المفاصل تاعهم. هذه طريقه ثانيه مليحه لهم، مجربه. انا ايام يعني نهار المرض يعني والجسم تاعي نحس به بالبروده نستعمل الزنجبيل مع الحليب، لكن الثوم هذه تضاف للسعال. الثوم ثاني مضادة يعني للالتهابات، تنحي الميكروبات في الجسم، يعني الزنجبيل والثوم الاثنين ملاح ميكروبات الجسم. نتمنى تعجبكم هذه الطريقه، جربوها وما تنسونيش بابوني وتعليقات وجام وعطيو جربوها وردوا عليا بالخبر. بالنسبه راح نهضر اليوم على القنوات اللي ضعيفه مثل تاعي هكذا صغيره. لاحظت ان يعني الناس يحبوا القنوات يعني اللي فيهم اللي المرات نعت يعني توري نفسها، وثاني الروتينات والفلوكات يعني يخرجوا برا. يداو نسبة كبيرة. بالنسبة للقنوات مثل تاعنا هكذا عادية ناقصة بزاف، وحتى تنزل الإرادة تاع الإنسان. يعني احيانا نقول نبطل نقفل القناة خلاص ومن بعد نتراجع. المهم ربي يوصل كل وحده للمكان اللي حابه توصلوا ان شاء الله. ربي ينجحنا كامل كل القنوات ونتمنى تدعموني وما تنسونيش، وفي الامان. باي باي.